إنجاز بعض التمارين لابد أن نتذكر معا ما كنا قد رأيناه في مكون الإملاء. طبعا من يذكرني بأول درس كنا قد رأيناه في حصة الإملاء؟ نعم تفضل. أحسنت، همزة الوصل والقطع. ماذا أيضا؟ نعم الهمزة المتوسطة، رائع. ماذا أيضا؟ الهمزة المكتوبة على الألف. نعم المكتوبة على الواو، رائع. إذن هذه الحالات التي كنا قد رأيناها مسبقا عن الهمزة. فمن يذكرني بقاعدة همزة الوصل أو القطع؟ تفضلي. أحسنتي. إذن همزة الوصل تكتب وتنطق في أول الكلمة وتحذف في وسطه. مثال: أستعمل الكتاب المدرسي. أستعمل كتبت في بداية الكلمة، أليست كذلك؟ نعم أحسنتم. إذن ممكن أن نقول استعمل ماذا؟ استعمل المفتاح. استعمل المفتاح، هذه جملة أخرى. وكما نلاحظ أن استعمل فيها همزة وصل. لماذا؟ سنرى. نطقت الهمزة في بداية الكلمة استعمل المفتاح، ولكن إذا وضعنا استعمل في جملة كاملة هل سوف تنطق أم لا؟ دعونا نرى. من يعطيني مثال؟ نعم استخرج واستعمل الأداة في الجملة. استخرج واستعمل الأداة في الجملة. أتلاحظون؟ استعمل لا تنطق همزتها. لماذا؟ لأن حذفت، لأن الهمزة أتت في الوسط، على عكس المثال الأول استعمل المفتاح الهمزة نطقت لأنها كانت في بداية الكلام. إذن هذا نموذج عن همزة الوصل. بينما همزة القطع ماذا نقول؟ همزة القطع تكتب وتنطق في أول الكلمة وتكتب وتنطق أيضا في وسط الكلمة وفي آخر الكلمة، أي على عكس همزة الوصل. بينما الهمزة المتوسطة من يخبرني بها؟ تفضل. أحسنتي، تكتب على الياء إذا كانت مكسورة أو ما قبلها مكسور. ماذا عن همزة المكتوبة عن الألف؟ نعم تكتب الهمزة على الألف إذا كانت مفتوحة وما قبلها مفتوح، وتكتب كذلك على الألف إذا كانت مفتوحة وما قبلها ساكن، وكذلك تكتب على الألف إذا كانت ساكنة وما قبلها مفتوح. بينما الهمزة المكتوبة على الواو، نعم ما هي حالاتها؟ أحسنت، تكتب الهمزة على الواو إذا كانت مضمومة وما قبلها مضموم، وكذلك تكتب على الواو إذا كانت مفتوحة وما قبلها مضموم، وأيضا تكتب على الواو إذا كانت ساكنة وما قبلها مضموم. الآن ننطلق لكي نلاحظ ونكتشف معا في السبورة مجموعة من التمارين التي سوف نطبق فيها ما تعلمناه من خلال هذه القواعد. فلننطلق. إذن ألاحظ وأكتشف. من يقرأ السؤال الأول؟ تفضل. أقرأ كلمات كل مجموعتين. المجموعة الأولى مسألة، سأل، رأي. المجموعة الثانية سئل، مهترئة، خسئت. المجموعة الثالثة فؤوس، فؤاد، مؤمن، رؤوف. من يقرأ السؤال؟ أحدد الفرق بين كلمات المجموعات. لاحظوا جيدا، هناك فرق بين المجموعة الأولى والمجموعة الثانية والمجموعة الثالثة. فما الفرق الموجود؟ نعم أحسنتِ. إذن في المجموعة الأولى كتبت الهمزة على الألف، بينما في المجموعة الثانية كتبت على ماذا؟ على الياء.
بينما في المجموعة الثالثة كتبت على الواو. رائع. الآن ننتقل إلى السؤال الموالي. أعلل رسم الهمزة المتوسطة على الألف. لماذا كتبت في المجموعة الأولى الهمزة على الألف؟ لماذا يا ترى؟ نلاحظ أول كلمة. نعم، كتبت على الألف لأنها ماذا؟ مفتوحة وما قبلها ساكن. رائع. كتبت كذلك على الألف لأنها مفتوحة وما قبلها ماذا؟ فتحة. كتبت أيضا على الألف لأنها ساكن وما قبلها فتحة. نمر إلى السؤال الثاني. أعلل رسم الهمزة المتوسطة على الياء في المجموعة الثانية. إذن المجموعة الثانية سئل مهترئة خسئت. لماذا كتبت الهمزة على الياء؟ كتبت الهمزة على الياء لأنها ماذا؟ مكسورة وما قبلها مضموم. كتبت أيضا على الياء لأنها مفتوحة وما قبلها كسر. كتبت على الياء لأنها ساكن وما قبلها مفتوح. الآن نمر إلى السؤال الآخر بالنسبة لهذه الأسئلة. أعلل رسم الهمزة المتوسطة على الواو في المجموعة الثالثة. لماذا كتبت الهمزة على الواو في المجموعة الثالثة؟ نعم، رائع. كتبت على الواو لأنها ماذا؟ مضمومة وما قبلها مضموم. كتبت الآن على الواو لأنها مفتوحة وما قبلها مضموم. وكتبت أيضا على الواو لأنها ساكن وما قبلها مضموم. كتبت كذلك مضمومة لأن ما قبلها ماذا؟ فتحة. الآن أعزائي التلاميذ ننتقل إلى السؤال الأخير بالنسبة لهذه الحصة، ويقول: أجمع الحروف لأكون الكلمات وأحدد رسم الهمزة فيها. إذن أمامنا مجموعة من الحروف والتي نستطيع من خلالها أن نكون كلمات، ولكن شريطة ماذا؟ أن نرسم ونحدد فيها الهمزة بما يناسب كل كلمة. يوجد بؤس، حينئذ، تشاؤم، مسائل، مؤلم، تأسف، بئس. من يجيب على الكلمة الأولى؟ تفضلي. أحسنت. إذن ماذا نقول؟ بؤس. نعم، حينئذ. إذن على الياء. حينئذ. تشاؤم على الألف. أحسنت. مسائل. رائع، على الياء. مؤلم على الواو. تأسف. نعم، أحسنت، على الألف. تأسف. بئس. أحسنت، على الياء. بئس على الياء. إذن أعزائي التلاميذ، إلى هنا تنتهي حصتنا. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم معنا. إلى اللقاء. إذا نبدأ بنشاط تمهيدي.
انتبهوا جيدا. إذن لنأخذ نقطة O، نأخذ على الدفاتر نرسم أو نضع نقطة O. بعد ذلك نقوم برسم نقط على الورقة تبعد على النقطة O ب 1.5 سنتيمتر. إذن مثلا النقطة A بمعنى OA، القطعة OA تساوي 1.5 سنتيمتر. إذا سأرسم النقطة باستعمال المسطرة، مثلا سأضع النقطة O، النقطة A 1.5. إذن هذه هي النقطة A. نأخذ نقطة أخرى، مثلا نقطة B بمعنى OB تساوي 1.5، دائما نفس القياس. إذن هكذا مثلا، إذا النقطة 1.5 هنا، إذن هذه هي النقطة B. يمكننا إضافة نقطة أخرى، مثلا نقطة C بمعنى OC تساوي 1.5 سنتيمتر. إذن سأرسمها على هذا الشكل، O 1.5. إذن هذه هي النقطة C. إذن الآن هل يمكن إضافة نقط أخرى تبعد بنفس المسافة عن النقطة O؟ نعم، الجواب نعم. إذن كم عددها؟ نعم، كثير. إذن يمكننا إضافة نقط أخرى تبعد بنفس المسافة عن النقطة O التي هي 1.5 سنتيمتر. إذن هنا لكي نرسم جميع النقاط التي تبعد بنفس المسافة عن النقطة O نستعمل أداة هندسية هي الفيركار. انتبهوا معي جيدا. إذن سأرسم دائرة. إذن عنوان درسنا الدائرة والقرص. سأرسم دائرة نعم جيد. المسافة OD تساوي 1.5 سنتيمتر. أحسنتم. إذن جميع النقاط التي تنتمي إلى الدائرة التي مركزها O تبعد بنفس المسافة عن المركز، وقياسها هو 1.5 سنتيمتر. وتسمى هذه المسافة OD نسميها شعاع الدائرة. شعاع الدائرة. إذن هذا الرسم، هذا الشكل يمثل دائرة مركزها O وشعاعها
OD أو OA أو OB أو OC، لأن جميع هذه القطع متقايسة قياسها 1.5 سنتيمتر. والمساحة التي تحدها هذه الدائرة سأقوم بتوضيحها. هذه المساحة داخل الدائرة التي تحدها الدائرة تسمى قرصا، تمثل القرص. قرص شعاعه يساوي 1.5 سنتيمتر. مفهوم؟ الآن نمر إلى النشاط الأول. أعيد رسم هذا الشكل على الدفتر. إذا صفحة 116 على كتاب التلميذ سنرسم هذا الشكل على دفاترنا كما تلاحظون. إذا لدينا مجموعة من الدوائر لها نفس المركز. إذا هذا المركز مثلا سأسميه المركز O، لها نفس المركز ولها شعاع مختلف. كل دائرة لها شعاع مختلف، هناك شعاع صغير وهناك شعاع كبير. السؤال ألف: ألون القرص الذي له أصغر شعاع. سأعيد: ألون القرص، ليس الدائرة إنما القرص، المساحة التي تحدها الدائرة. ألون القرص الذي له أصغر شعاع. إذا من خلال الرسم أين هي الدائرة التي لها أصغر شعاع؟ نعم، جيد. إذا هي هذه هي الدائرة كما تلاحظون، شعاعها هو مثلا A. إذا سألون القرص هو المساحة التي تحد هذه الدائرة. إذا على الشكل التالي. من هذا هو القرص، أصغر قرص أو لديه له أصغر شعاع. الآن التعليم باء أو السؤال باء: ألون بالأحمر الدائرة التي لها أكبر شعاع. إذا من خلال الملاحظة الدائرة التي لها أكبر شعاع، نعم جيد، هي هذه الدائرة. سأسميها دائرة مثلا C. إذا نلونها بالأحمر، شعاعها O مثلا B، شعاعها O B. إذا الدائرة هي هذه النقط، مجموعة هذه النقط. سأقوم بتلوينها بالأحمر. مفهوم؟ نمر إلى التمرين الثاني. سأقرأ التمرين. ألاحظ ألف: ألاحظ وأتأكد أن زاوية زاوية قائمة. إذا لدينا الشكل هنا. السؤال باء: أنشئ الدوائر التي شعاعها 1 سنتيمتر ومراكزها A. إذا المركز A سيكون مركز الدائرة الأولى، B مركز الدائرة الثانية، C مركز الدائرة الثالثة، والD مركز الدائرة الرابعة. إذا سنرسم 4 دوائر. إذا كيف سنتأكد من أن الزاوية E؟ إذا هذه هي الزاوية. كيف سنتأكد أنها زاوية قائمة؟ إذا باستعمال نصف دائرة أو الكوس. إذا سنتأكد من ذلك. إذا زاوية قائمة يعني قياسها 90 درجة، أو كما تلاحظون، لاحظوا جيدا، إذا لاحظوا جيدا لدي هنا زاوية قائمة تحققت تعامد. إذا الزاوية E هي زاوية قائمة قياسها 90 درجة. الآن سنمر إلى إنشاء الدوائر التي شعاعها 1 سنتيمتر. إذا هنا نستعمل البركار بطبيعة الحال. سأخذ البركار ونقيس الشعاع يساوي 1 سنتيمتر. إذا باستعمال البركار والمسطرة نأخذ القياس 1 سنتيمتر
إذا لدي 1 سنتيمتر. سنذهب إلى المركز A لرسم الدائرة الأولى. سأضع الإبرة عند النقطة A. إذا هكذا. ثم بعد ذلك سنرسم الدائرة 2 التي مركزها B. سأضع الإبرة عند النقطة B. بهذه الطريقة. ثم نمر إلى الدائرة الثالثة مركزها C. إذا أضع الإبرة دائما نفس القياس، أضع الإبرة عند النقطة C وأرسم الدائرة. وفي النهاية سأضع الإبرة عند المركز D وسأقوم برسم الدائرة الرابعة بهذه الطريقة. إذا كما تلاحظون الدائرة التي مركزها A هي الدائرة C1، نسميها الدائرة C1. الدائرة التي مركزها B هي الدائرة C2، ثم مركزها C هي الدائرة C3، ثم بعد ذلك الدائرة التي مركزها مركزها D هي الدائرة C4. La leçon est intitulée C, C, C. Ce sont des homonymes grammaticaux que nous allons reconnaître leur orthographe et leur utilité grammaticale, bien sûr. Donc nous allons lire les phrases. Ces arbres dressent leur silhouette solennelle sur les pentes. La phrase B. Le petit garçon a sauté dans les bras de ses parents. La phrase C. Ifrane, c'est cet hôtel de luxe qui se trouve au milieu du Maroc. Donc nous allons chercher ici dans ces phrases les mots qui se prononcent de la même façon. Donc nous avons ces arbres dressent leur silhouette, donc nous avons C, je vais aller encore plus vite, donc C pour la phrase A, et nous avons un autre C dans la phrase B, et enfin le dernier C ici dans la phrase C. Donc qu'est-ce qu'on constate? On constate qu'ils s'écrivent d'une manière différente, même si que leur articulation est la même. Donc nous avons C, C, C. En écoutant le son, on ne sait pas faire de distinction. Mais au niveau de l'écriture et bien sûr de sens, ils sont différents. Donc nous allons faire des changements au niveau des mots. Nous allons changer arbre pluriel par arbre singulier. Donc nous allons dire, donc regardez ici, que arbre, il est au pluriel. Nous allons le transformer au singulier. Ici, c'est un adjectif démonstratif pluriel. Donc, je dois le transformer lui aussi au singulier. Et arbre, c'est un nom masculin. Il commence par une voyelle. C'est pourquoi je dois mettre C, donc C-E-T, cet arbre. La même chose, nous allons faire pour la deuxième phrase. Nous allons changer le petit garçon et le remplacer par les petits garçons. Donc, les petits garçons, voilà, les petits garçons. On ne va pas dire à, mais plutôt nous allons dire ont sauté. Donc sauter, c'est le participe passé qui se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Il ne change pas, il est invariable. Dans les bras de C. Donc C, c'est un adjectif possessif qui indique l'appartenance de plusieurs éléments à une seule personne. Mais ici, nous avons plusieurs éléments, plusieurs personnes qui appartiennent à plusieurs personnes. Donc l'adjectif possessif convenable, c'est
leurs parents. Donc, leurs parents. On va passer à la phrase C. Donc, Ifrane, c'est cet hôtel de luxe qui se trouve au milieu du Maroc. Je vais ajouter à Ifrane une autre ville, par exemple Ifrane et Éphèse. Éphèse, par exemple. Donc, je ne vais pas dire C. C, elle indique seulement un seul élément. Donc, nous avons ici deux éléments pluriels. On va dire ce sont. Et bien sûr, la même chose, c'est hôtel avec S de luxe qui se trouve. Donc vous regardez que les verbes s'accordent avec le sujet. Au milieu du Maroc. Donc, comme nous avons dit, que ces homonymes grammaticaux, même s'ils se prononcent de la même façon, ils ont des sens différents et une orthographe différente. Nous allons passer maintenant à la règle pour mettre en relief tout ce qu'on a déjà dit. Donc, je commence par C. Donc, C, nous avons dit que c'est un adjectif possessif qu'on utilise devant un nom pluriel. On donne un exemple. Rachid et ses amis ont pris le train. Le deuxième C, c'est un adjectif démonstratif qu'on utilise devant un nom pluriel. Nous donnons ici comme exemple, ces paysages sont magnifiques. Et le dernier C, donc ici c'est une forme contractée, c'est une contraction de cela est. Et il est suivi soit d'un groupe nominal, soit d'un pronom, comme on dit c'est lui, c'est elle, c'est nous, c'est vous, ou d'un adjectif qualificatif, comme dans cet exemple ici, c'est formidable. Donc nous allons passer maintenant à l'exécution de cette règle au niveau de deux exercices d'évaluation. Suivez-moi. Donc, chers élèves, nous allons compléter maintenant et ensemble les exercices suivants. L'exercice 1, la consigne vous demande d'entourer le mot convenable. Ça veut dire le mot qui convient au sens de la phrase. Donc, la phrase A, j'ai visité tous ces monuments historiques. Donc, je suis en train ici de démontrer et de désigner les monuments. Donc, ce que je dois utiliser ici est bien sûr l'adjectif démonstratif. Donc, je vais l'entourer. Pluriel, parce que nous avons plusieurs monuments historiques qu'on indique ici. La phrase B. Donc, vous avez ces une belle promenade. Donc, je suis en train ici d'indiquer une belle promenade et on doit utiliser bien sûr la forme contractée C. C'est une belle promenade. La phrase C. Le touriste range. Qu'est-ce qu'il range? Il range ses bagages. Ça veut dire que les bagages lui appartiennent. C'est lui qui possède ces bagages et c'est pourquoi on doit utiliser l'adjectif de la possession, l'adjectif possessif pluriel, c'est. Donc, qu'est-ce qu'il fait le touriste? Il range ses bagages.